هتعمل لنا ايه بقى؟ سلطة الطحينة. سلطه الطحينه. اه. طب يلا ورينا تتعمل ازاي. بصي يا حموزه، هنجيب الطحينه بتاعتنا. ماشي اهو. خلاص. بعد كده يا حموزه نجيب الليمونه، نعصر عصره ليمونه كده اهو. ونشيل البذريه اللي وقعت دي. خلاص. ونجيب شويه ملح ونقلب كده. نجيب نص معلقه خل ونقلب كده يا دودو. نجيب بقى ميه سخنه وبالتدريج كده ونقعد نقلب. ماشي. شوف تقلت ازاي، عايزين نحط لها شويه ميه كمان اهو بالتدريج. شوف الطحينه خلصت ازاي وبقت قوامها جميل ازاي وتقيله وحلوه وناعمه ومفيش فيها اي تكتلات. خلاص هنجيب بقى الطبق بتاع التقديم بتاعنا يا حموز اللزوز، وهنفرغ حبه كده اهو وحبه في الطبق التاني اهو. ونعمل كده ونساوي كده بظهر المعلقه عشان يبقى شكلها حلو كده اهو. زي القمر. زي القمر كده زيك. خلاص هنجيب بقى الكاتشب بتاعنا اول طبق كده. شو بقى الرسمه بتاعتنا الحلوه. هنحط دايره كده، دايره كده، دايره كده، دايره كده. دايرة الكاتشب. ايوه. وبعدين نجيب الخشبه بتاعت الشيش طاووق وننزل كده تبقى عامله زي القلب كده. ايه رايكم يا ولاد؟ حلو. تفحه. ونجيب الطبق التاني نعمله بقى حر، ده كاتشب حر اهو. هنعمل دايره صغيره اهي، وبعدين دايره بعدها كده ودايره اكبر كده. خلي بالك عشان كان فيها. ايوه. نعمل كده ونعمل كده، نعمل كده ونعمل كده، نعمل كده ونعمل كده، نعمل كده ونعمل كده، خط رايح وخط العكس اهو. هيبقى كده. ايه رايكم يا ولاد؟ العين بتاكل قبل البق اهو. دي سلطه الطحينه. ايه رايك يا حموزه بقى في سلطه الطحينه الجميله دي؟ حلوة. حلو. الرسمه جميله ازاي. عندك بقى بقدونس كزبره اي حاجه تحطها على الوش وخلاص. تحفه صح. تفحة. تفحه. ده انت اللي تفحه.